السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نكملوا على الدروا كوميرسيال فين كنا وقفنا في المرة اللي فاتت. الشابيتر 1 لأن حنا في المرة اللي قبل كنا عملنا شابيتر 0، دابا كاين شابيتر 1. شابيتر 1 نقدر نقول لكم لو بلوز امبورطون شابيتر 1، لأن نهار الامتحان كيكونوا بليزيور كيسيون على لو شابيتر 1، سكيفيه خصكم تحاولوا تتبعوا معايا مزيان، ومن بعد من هاد الريزومي غادي نعملو نتوما ريزومي ديالكم من هادشي هذا. الوغ نبداو. التيتر هو لي كوميرسون. لي كوميرسون يعني الناس اللي عندهم صفة تاجر. شكون هما في لا لوا ماروكان؟ لي كوميرسون سون دي بيرسون، ملي كنقول دي بيرسون راه سوا دي بيرسون فيزيك سوا دي بيرسون مورال، يعني سوا ناس بحالنا سوا دي سوسيتي مثلا تا هما كيتعتبروا دي كوميرسون، اولا على الأقل بعض الأنواع منهم. كي اكومبليس اون لور نون، وحدة وحدة غنمشي اللي كيخدموا اون لور نون، كيخدموا بالاسم ديالهم. ما تقوليش انا كوميرسون تيني كتخدم لشي واحد ولا كتخدم عند شي واحد خدام بالاسم شي واحد اخر، كتبيع وتشري ولكن ماشي باسمك، راك ماشي كوميرسون. كوميرسون هو اللي كنبيع ونشريو بالاسم ديالو، هذاك هو لو كوميرسون. واللي كيبيع ويشري باسمه هو تسمى كوميرسون. اي بور لور كونت وليلك، خصكم كتبيع وتشري ليلك، كتعمل لي زاكت دو كوميرس راسك، ماشي كتخدم لشي واحد. حنا باقيين في نفس لو كادر. des actes de commerce de façon habituelle. خصك تكون كتعمل هادشي هذا d'une façon habituelle. التليفون ديالك تبالا بغيتي تبيعو بعته، راك عملتي اوبيراسيون دو فونت، ولكن راك ماشي كوميرسون. علاش؟ لان هاد عامله مره واحده وصافي، او سير ما عرف شحال غتبقى ما تبيع والو. اللي كيبيع دائما كيتسمى انه كيعمل ديك الفونت habituellement. دونك خصها تكون هاديك لي زاكت دو كوميرس خصهم يكونوا كيتعملوا بواحد لا فاصون لي ابيتويال، يعني دايما كتبيع وتشري دايما. ماشي بعتي التليفون ديالك واحد المره راه خصك تكون كتشري اولا كتبيع وتشري في التليفونات باش نقولوا عليك كوميرسون. او بروفيسيونيل بيرسون مورال اي فيزيك. دونك انا كنهضر على اون جينيرال من الاول قلت لكم على لي بيرسون فيزيك و لي بيرسون مورال في لو كادر ديال الشرح ديالنا لي كوميرسون. دونك هنا نشوفوا النوسيون ديال كوميرسون. باردون. نوسيون كوميرسون، نوسيون دو كوميرسون كاينه في لا لوا ماروكان في لارتيكل 6 من الكود كوميرس، كاينه في الفصل 6 من القانون التجاري المغربي. La qualité de commerçant est subordonnée à l'exercice d'une activité commerciale. أول حاجة بعدا باش دير qualité de commerçant خصها تكون عندك يعني الصفة د واحد الشخص، د واحد لا بيرسون فيزيك ولا مورال اللي كيعمل دي زاكتيفيتي كوميرسيال، نشاطات تجارية. دونك تشوفوا معايا، أنا بادي من الشمال، تشوفوا معايا l'exercice professionnel d'une activité commerciale. Il doit être exercé de façon habituelle كيما شرحتها في الأول. خصك تكون كتعمل هادشي هذا يعني لابيتود ديالك. لابيتود implique la répétition des actes et des opérations. باش تسمى بعدا باش تحقق فيك الكونديسيون الأولانية سيكو أنك خصك تكون كتعمل هادشي دايما. لا ريبيتيسيون، كتعمل واحد الحاجة واحد البيع وشرا مثلا في واحد الحاجة إكس دايما بزاف د المرات. لا ريبيتيسيون des actes et des opérations. ماشي فحال اللي كنقول لكم شي واحد مثلا شرى حاجة هنا وباعها في شي موطع ومشى عمرو عمل شي حاجة بحالها، من بعد يجي يقولك أنا لا أنا تاجر، أنا واحد النهار بعت واحد الحاجة شريت واحد الحاجة وبعتها. لا، راه الصفة التاجر باش كتعطالك قانونيا راه عندها شروط. الشرط الأولاني خصها تكون لابيتود ديالك هي هاديك. l'exercice personnel d'une activité commerciale signifie que tout commerçant doit agir indépendamment, c'est-à-dire pour son nom son propre compte. يعني كنهضر هنا على لو فيت أن الكوميرسون شنو خصو يكون، خصو يكون كيخدم بالاسم ديالو لراسو، بالاسم ديالو ولراسو. أنا كنبيع ونشري خصني نبيع ونشري باسمي أنا، سوا كنت شخص سوا كنت سوسيتي، وليلي أنا ماشي شي واحد آخر، ليلي لراسي. دونك شفتو لي كونديسيون. دونك لابيتود
غتخدم بلو نون ديالك لو بروبر نون ديالك اي لو بروبر كونت. مزيان، تمشي تشوف معايا الشيما من جهة أخرى لي ديفيرونت كاتيجوري دو كوميرسون. دابا لي كوميرسون فيهم أنواع، بحال نقولو واحد التقسيم اللي هو جوريديك شوية، ولكن عنده دلالات ديالو. L'activité économique permet de dégager plusieurs catégories. كاين بزاف د لي كاتيجوري في l'activité économique. Alors كاينين لي كوميرسون دو droit كاين تجار القانون، كاين لي كوميرسون دو في تانيين. لي كوميرسون دو في هما التاجر غير بداك الفعل اللي عمل وصافي، ماشي القانون ما معترفش فيه بزاف. كاين لي زارتيزانا الحرفيين. ف كتسألوا معايا دابا شنو هو الفرق اللي كاين؟ الوغ لي كوميرسون دو دروا شنو هما اللي كيعملوا لاكتيفيتي كوميرسيال وكيحترموا القانون. ساهله. سي كوميرسون دو دروا كيكون كيبيع ويشري، كيعمل شي اكتيفيتي كوميرسيال، كيعمل شي نشاط تجاري وكيحترم فيه القانون. الوغ شي واحد يجي يقول لي واه الناس اللي كيبيعوا ويشريو محترمين القانون، غنقول لك لا. غنقول لك ان كاينين شي واحدين كيبيعوا ويشريو في الحشيش، هادو ما كيتسموش لي كوميرسون دو دروا، كيتسموا لي كوميرسون دو في. لي كوميرسون دو في. دونك ان كوميرسون دو دروا كيبيع ويشري، كيعمل نشاط تجاري ولكن قانونيا. لي كوميرسون دو في هما اللي كيعملوا لاكتيفيتي كوميرسيال بلا ما كياخدوا بعين الاعتبار القانون شنو كيقول، ما كياخدوش بعين الاعتبار المجمل القوانين اللي كاينه في داك الدومين. يعني حاجه ممنوعه كيمشي يبيع ويشري فيها، ماشي بالضروري نقول الحشيش اكزومبل وصافي. راه مثلا الحاجه مقاديه، خويا سبيسياليتي ديالو كيمشي يفتش شي حاجه مقاديه للتاريخ وكيبدا يعاود البيع فيها. هذا ماشي كوميرسون دو دروا، هذا كوميرسون دو في. دونك هذا تقسيم غير في المسميات وصافي. خلاص لي زارتيزانا كنظن ما تجبروش فيهم مشكل في الفهم ديالهم. حرفيين اللي كيشبروا حاجه وكيرجعوها حاجه اخرى. كيشبروا مثلا كيعملوا حرفي ما كيعمل مثلا حداد نجار. شي واحد كيعمل بليغات، داكشي مانيوال كيعملو بيدو، صناعة تقليدية. الوغ الحرفيين اون جينيرال ابار الصناعة التقليدية، أي حرفي يعني في يدو واحد الحرفة اللي شنو كيعمل بها، كيقلب واحد الماتيغ بروميير من واحد برودوي فيني بواحد الطريقة اللي هي ماشي أي واحد كيعملوها غير الناس اللي في يدهم ديك الحرفة هاذيك. دونك سو سون دي زارتيزان. نكملو. دونك هنا في هاد لا سيكسيون تشوفوا لي كوميرسون بيرسون مورال. ملي كنقول كوميرسون بيرسون مورال اختصارا هما لي سوسيتي. كوميرسون بيرسون مورال هما لي سوسيتي صافي. دونك هنا غير باش نفهموا ان كاينين بيرسون مورال وصافي. دونك لا نوسيون دو سوسيتي كوم ديفينيسيون كونطرا ما بين جوج ناس اكسيتيرا. دونك اولا كتر يعني لا ديفينيسيون ديالها مشهورة: لا سوسيتي est un contrat par lequel deux ou plusieurs personnes mettent en commun leurs biens et leur travail, ou tous les deux à la fois, en vue de partager le bénéfice qui en résulte. طلع شي تما مكتوبة، ولكن هذه هي لا ديفينيسيون لا بلو فريكونت في لي زوفراج. دونك شنو هما هاد لي سوسيتي؟ دونك هادي غير ديفينيسيون، هاد لي شوز دو دروا ساهلين. دي زابور effectués par les associés كيما كنشوفو مثلا في كونطا سوسيتي. سوسيتي هما كاينين دي زابور، الناس كيجيبو حاجات. لا فوكاسيون دو بارتيسيبي في البينيفيس والبيرت، كيكون عندك واحد الاستعداد انك تشارك في الارباح والخساره، نورمال اي واحد كيفتح سوسيتي عنده هاد النيه هادي. لا فيكسيون سوسيتاتي هي كيكون عندك الرغبه انك غتشارك مع الناس. هادو غير دي زيكزامبل وصافي. المهم هو داكشي اللي دوزنا الفوق مهم بزاف بزاف مهم. الوغ نجيو للشابيتر 2. لي زاكت دو كوميرس، هادو الأهمية ديالهم كبيرة بزاف تاهم. الأستاذ ديالكم كيركز على هاد الحاجات هادو. دونك لي زاكت دو كوميرس، دابا لي زاكت دو كوميرس مقسمين. شتي دابا الفعل التجاري، مثلا شي واحد باع شي واحد شي حاجة، هذا اكت دو كوميرس. ولكن هاد لي زاكت دو كوميرس، هاد النشاطات التجارية عندهم واحد التقسيم معين. بحال دابا فوق شنو شفتو التقسيم لي كوميرسون التجار، باش قلنا هادو كوميرسون دو دروا، هادو كوميرسون دو في، هادو هما دي زارتيزانا.
هذا التقسيم ديال التجار. دابا هنا التقسيم ديال الأفعال التجارية، النشاطات التجارية اللي كيعملوها دوك التجار هادوك، يعني اللي كيعملوها لي كوميرسون بلوتو. مزيان. ألوغ كاينين الأولانيين كيما كتشوفو هنايا لي زاكت دو كوميرس باغ ناتور، كاينين في لارتيكل 6 7 من الكود كوميرس ماروكان. يعني هاد لي زاكت هادو خصهم يكونوا كيتعملوا بزاف د المرات، وهاد لي زاكت هادو أنا نقدر نقولكم أنهم من الأفضل يكونوا محفوظين، ماشي بالديفينيسيون كلشي، غير اللي بالقرا. ألوغ لي زاكت دو كوميرس هادو اللي الدولة في القانون كتقولك إلا بغيتي تقول على شي واحد أولا شي حاجة تسميها فعل تجاري، خاصها تكون داخلة في هادشي هذا اللي هنايا اللي كتشوفو قدامكم دابا باش تسماه أكت دو كوميرس. أي حاجة أخرى مكتسماش أكت دو كوميرس. واحد l'achat de meubles corporels ou incorporels en vue de les revendre ou les louer. ألوغ شنو الأولانية؟ هي أنك تشري شي دي موبل هما المنقولات، أي حاجة كتقدر أنك تنقلها من موطع لموطع تقدر تشريها، والنية ديالك أنك تعاود تبيعها ولا تعاود تكريها، هذا أكت دو كوميرس أولا أكت كوميرسيال. La location de meubles corporels ou incorporels en vue de leur seule location. أنك تكري الحاجة باش تعاود تكريها. لوكاسيون بوغ سو لوكاسيون. لوكاسيون هي أنك تكري، سو لوكاسيون تعاود تكري. دونك كتسمى هادي أكت كوميرسيال. هادو ماشي كنعطيوهم حنا، هادو كاينين في الارتيكل 6 و 7 من القانون التجاري المغربي، راه كتقرا القانون شنو فيه. 3 l'achat des meubles en vue de les revendre au l'état ou après transformation. كتشري لي زيموبل يعني كنهضر على البنايات، كتشريهم باش تعاود تعملهم شي ترانسفورماسيون ولا تعاود تبيعهم. La recherche de l'exploitation des mines et des carrières. الخدمة ديال المناجم والمقالع. Acte commercial. L'activité industrielle و artisanale. النشاطات الصناعية والنشاطات الحرفية بجوج. Le transport تا هو acte commercial. La banque, le crédit et les transactions financières. Donc les banques en général ou les opérations bancaires. Acte commercial. Les opérations d'assurance à prime fixe. Les sociétés d'assurance. Des actes commerciaux. Le courtage. La commission et toute autre opération d'entremise. Donc كنهضر على les opérations de courtage مثلا الوساطة، بحال اللي كنقولو حنا بالدارجة ديالنا التسمسير. الوغ كاين بزاف دابا حاليا راه التسمسير باقي في المغرب، المعنى التسمسار هو اللي كنفتشو عنده على الدار ولا شي حاجة، راه في او نيفو انترناسيونال راه لو كورتاج مشى بعيد بزاف. يعني كاين دي سوسيتي كبارين مولتي ناسيونال اللي الخدمة ديالهم هما أنهم كيلعبو الدور د الوساطة في دي زوبيراسيون كوميرسيال، لو كورتاج. كيديو كوميسيون دونك راه عندهم اوبيراسيون اللي هي كوميرسيال. L'imprimerie et l'édition quelle que soit la forme et le support. المطابع. دونك شوف هادو اللي قريتو دابا كنعقلو عليهم كاملين، هادو كيتسموا دي زاكت دو كوميرس باغ ناتور. الطبيعة ديالهم نشاطات تجارية باغ ناتور، باغ ناتور. دونك هادو باش نوضحو الأمور، هادو خصك من تسمع أكت دو كوميرس باغ ناتور يكونوا عندك محفوظين صراحة، يعني خصهم يكونوا في عقلك كاملين. ماشي إلا جاك كيو سي إم يقولك هاد لاكت هذا واش باغ ناتور ولا شي حاجة أخرى غادي عرف. كاينين وحدين آخرين لي زاكت دو كوميرس باغ لا فورم. كاين شي وحدين ماشي باغ ناتور، ماشي بالطبيعة ديالهم، ماشي بحال هادوك 10 الأولين، كاينين 3 هادو باغ لا فورم. ألوغ يعني لا فورم ديالهم المهم حنا حتى في الدارجة كنقولو فورما، بغيت نترجمها ولكن الشكل ديالهم، الشكل ديالهم هو إلي كوميرسيال. دونك lettre de change والبيع ordre و les sociétés commerciales en général. دونك سورتو ركز لي على lettre de change بيع ordre، هادو اللي مهمين. شي واحد إلا استعمل lettre de change ولا استعمل بيع ordre طبعا كاملين بكم كتفهموهم لأن قريتوهم في الاس 2. lettre de change ولا بيع ordre أي واحد استعملهم ce sont des actes de commerce هادو، ولكن
باش نقولوا عليهم actes de commerce على ما تبازينا على la forme ديالهم. donc ce sont des actes de commerce par la forme. هاد جوج هادو يعني واخا يستعملوهم أي واحد كيتسمى شي حاجة اللي هي acte de commerce راجع ل la forme ديالو. donc باقي السي و دي. السي و دي كاين les actes de commerce par accessoire وكاين les actes de commerce mixtes. غادي نشوفو par accessoire. Ce sont des actes civils soumis aux règles de droit commercial dans la mesure où ils sont effectués par un commerçant pour les besoins de son activité commerciale. هنا غنحاول نشرح مزيان باش تفهم. دابا أنا كوميرسون كنبيع ونشري، عندي سوسيتي ديالي بايع وشاري مثلا واحد البرودوي كيما بغا يكون نابورت كيل برودوي. دونك أنا كوميرسون، ديك البيع والشراء اللي كنعمل هادوك سو دي زاكت دو كوميرس. ولكن إلا مشيت هدرت على الناس العاديين ما عندهم لا شركة لا تا حاجة، شي واحد خدام في شي شركة مثلا ولا خدام موظف ولا خدام في شي حاجة عادية يعني ماشي كوميرسون ماشي تاجر، خدام وصافي وكيخدم ويجي حالو للدار. هذا النهار اللي كيمشي يشري شي حاجة كيتسمى شي أكت كوميرسيال. علاش ما يتسمى شي أكت كوميرسيال؟ حيت ماشي ماكيعملش لابيتود كيما قلنا في الأول، مكيشريش دايما ويبيع ما كيبيعش ويشري في ديك الحاجة. هادي دو أن. دو هو معندوش الكاليتي دو كوميرسون. هادي هي جوج. دونك داك لاكت ديالو كيتسمى أكت سيفيل مدني ماشي تجاري، فعل مدني هداك ماشي تجاري. ديك المعاملات ديالو معاملات مدنية ماشي تجارية. des actes civils ce sont pas des actes commerciaux. دونك إلا جيت أنا نهضر هنا على ان كوميرسون ملي كيمشي يعمل لي زاكت دو كوميرس ديالو فنورمال كيتسمى اكت دو كوميرس. ولكن فين كيتسموا لي زاكت دو كوميرس؟ كيتسموا لي زاكت دو كوميرس باغ اكسيسوار. هي ان كوميرسون ملي كيمشي وكيعمل ان كوميرسون هذا ملي كيمشي وكيعمل اكت اللي هو سيفيل بالطبيعة ديالو، كيمشي يعمل شي اكت سيفيل. الوغ إلا مشى داك الكوميرسون عمل شي اكت سيفيل للشركة ديالو، مثلا حنا غنقولو أنا مشيت شريت المواد التنظيف للدار، أنا شخص عادي مثلا شخص عادي مشى شرا مواد التنظيف للدار اكت سيفيل. ان كوميرسون إلا مشى شرا هادشي هذا راه كيرجع اسمه اكت كوميرسيال. علاش؟ لأن عملو ان كوميرسون واحد الطرف من الطرفين ديالو ان كوميرسون وشراه لشركة خصو يكون ماشي شراه لراسو. إلا شراه لراسو واخا هو كوميرسون، إلا مشى شرا للدار ديالو واخا هو كوميرسون يتسمى لاكت اللي عمل اكت سيفيل. ولكن إلا هو كوميرسون شوفو الشروط، يكون كوميرسون ويمشي يعمل واحد لاكت سيفيل من السوسيتي ديالو، دونك هنا كيرجع اكت كوميرسيال باغ اكسيسوار. صافي مزيان. كاين لي زاكت دو كوميرس ميكست. ميكست شنو فيهم؟ ميكست هو كيكونوا كيتلاقاو جوج الناس كيعملوا واحد لاكت، جوج الناس كيعملوا واحد لاكت، واحد منهم كوميرسون واحد منهم سيفيل، واحد تاجر عنده صفة تاجر واحد عنده صفة المدني العادي. دونك هنا كنهضروا على اكت اللي هو ميكست. دونك كنوقفوا غير هنا ونحاولوا اننا نفهموا هاد البارتي هادي مزيان، ابخي ان شاء الله غنكمل.